اهلا بيكم في قناة مع قبل ما اتكلم ياريت تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتعملوا لايك اذا كان المحتوى بتاعي والمواضيع بتاعتي وطريقتي تعجبكم. ياريت تشتركوا في القناة متنسوش. هتكلم النهاردة عن فرص عمل ووظائف للشباب كتيرة، خليكم معايا. وهتكلم كمان عن تبادل تجاري ما بين مصر وتركيا والمانيا. عايزين تعرفوا؟ خليكم معايا. اول موضوع هتكلم عن تبادل عملات محلية ما بين مصر وتركيا. وزير التجارة والصناعة المصري والتركي اتكلموا في مبادلات تجارية ما بين البلدين عشان حركة التجارة ما بين البلدين تزيد، ودي حاجة كويسة. بعد ما كانش في علاقة ما بين مصر وتركيا زمان، دلوقتي لا، في علاقات رجعت تاني. وطبعا دي حاجة كويسة، علشان التبادل التجاري ده هي كويس علشان في أزمة اقتصادية في مصر انتوا عارفين، وفي نقص في الدولار، وده هيبقى حل ليها. كمان هيعملوا بنوك مصرية في تركيا وبنوك تركيا في مصر. دي حاجة كويسة. كمان وزير التجارة والصناعة أحمد سمير ووزير الاقتصاد الألماني وبعض مسؤولين من البلدين اتكلموا في إنشاء منطقة صناعية ألمانية في المنطقة الاقتصادية في قناة السويس. ودي حاجة كويسة. وفي كمان علاقات اقتصادية ما بين مصر وألمانيا، علاقة كويسة، علاقة كبيرة، في تفاعل كبير. ارتفع حجم التبادل التجاري ما بين مصر وألمانيا 5.5 مليار يورو، ده سنة 2022. أما سنة 2021 كانت 5.1 مليار يورو، فزادت يعني. والسنة 23 هتزيد و24 كمان. الشركات الألمانية المستثمرة في مصر عددها كبير، 1444 شركة في قطاعات كتيرة، في الصناعة وفي السياحة وكمان زراعة وخدمات واتصالات والتكنولوجيا. ومهتمين قوي بضرورة العمل مع ألمانيا في زيادة واستثمار في مصر. ما بين مصر وألمانيا في السنين اللي جاية كمان عدد الشركات هيزيد عن كده. كمان في تعاون مشترك في مجال الطاقة المتجددة وفي الهيدروجين الأخضر والمشاريع الصناعية. انتوا عارفين طبعا ألمانيا دي من الدول الكبرى في الصناعة وبنتعلم منها الصناعة. هتعمل مشاريع صناعية في مصر، سيارات وأجهزة كهربائية، ونستفاد من خبرات الشركات الألمانية في مجال كمان الطاقة النظيفة في تحقيق أهداف الدولة. في زيادة حصة الطاقة المتجددة، عايزينها تبقى 42% سنة 2035. كمان الاستثمارات الألمانية هتستفاد من السوق المحلي المصري. انتوا عارفين عدد سكان مصر كبير، 100 مليون و5 مواطن، فده كويس، سوق كويس ليهم لألمانيا. كمان موقع مصر استراتيجي كويس، هيوصل لأسواق إقليمية ودولية للصناعات بتاعتهم. كمان هيعملوا في اقتراح انهم يعملوا معارض صناعية متخصصة في البلدين. كمان هيشجعوا المستثمرين في البلدين انهم يعملوا مشاريع صغيرة متوسطة ما بين البلدين. وكمان في تعاون مشترك في مجال غاز مسال للحفاظ على البيئة عشان يواجهوا طبعا المناخ والاحتباس الحراري الموجود حاليا، ودي طبعا حاجة كويسة عشان حل الأزمة الاقتصادية اللي في مصر. كمان في مبادلة ديون قلتها قبل كده في مع الصين، في مبادلة ديون مع الصين ومبادلة ديون مع إيطاليا، فدي حاجة كويسة ان احنا شغالين في مع الدول دي عشان نحل الأزمة بتاعتنا. وكمان بنهتم بالصناعة في مصر وعايزين نعمل صناعة كبيرة في مصر ونتعلم من الدول الكبرى دي. الموضوع التاني والأخير اللي هو الوظائف. احنا النهاردة 2 نوفمبر 2023. الوظائف دي وظائف وزارة الشباب، فرص عمل براتب 5500، العمر ما يتجاوز 40 سنة، عايزين مؤهل متوسط أو بدون مؤهل عشان يشتغل في مطاعم شهيرة. التفاصيل والشروط هتكون على صفحة وزارة الشباب، ده الشغل ده تبع وزارة الشباب.
في تأمين طبي وفي تأمين اجتماعي برضو للشغل ده. الشغل ده هيكون في المناطق دي اللي هي هرم واكتوبر والتجمع بس. الشغل 8 ساعات وفي ساعة راحة. عايزين تعرفوا التفاصيل هتلاقوها في الصفحة بتاعة وزارة الشباب، تروحوا وتقدموا على الوظائف دي. في حاجة تانية، شغل تاني برضو وظائف خالية تبع وزارة العمل، بتعلن عن 5931 وظيفة برواتب تبدأ من 3000 جنيه شهريا. في 39 قطاع خاص، الشغل ده قطاع خاص في 11 محافظة. الشغل ده موجود في 11 محافظة. التقديم من 1 نوفمبر لغاية 30 نوفمبر. الشهر ده الشهر بس شهر واحد اللي هو شهر 11، شهر نوفمبر اللي احنا فيه. اللي عايز يشتغل يروح وزارة العمل دي. 11 محافظة هقول لكم عليها، اللي هي القاهرة والجيزة، بورسعيد، القليوبية وغربية وأسيوط وقنا وسوهاج ودمياط ووادي الجديد والفيوم. هي دي المحافظات. في تأمين طبي وفي تأمين اجتماعي برضو. في تخصصات بقى اللي عايزين تعرفوا بالتخصص بالتفصيل هتشوفوا تبع صفحة وزارة العمل. التخصصات هم عايزين مهندسين كهرباء وميكانيكا ومحاسبين وصيادلة ومساعد صيدلي. عايزين كمان أخصائي موارد بشرية ومراقب جودة وعمال إنتاج وأفراد أمن وعمال مخازن، أخصائيين مشتريات ومندوبين مبيعات ومحصلين ووسطاء تأمين، مندوبين توزيع وعمال فندقة وعمال خياطة وعمال نظافة. كل ده اللي عايز يروح يشتغل الحاجات دي في وزارة العمل في 3 شارع يوسف عباس مدينة نصر، أو يروح المديرية اللي هي تابع المحافظة بتاعته، أو مكتب العمل التابع للمديرية، أو يخش على الموقع الرسمي للوزارة، ويشوف التفاصيل بتاعة الشغل ده بالتفصيل وهيعرف عنه كل حاجة ويقدم من خلاله. والحلقة كده خلصت، وياريت متنسوش اشتراك وتعملوا لايك